الصباح نور تنال به السعادة. مساء الخير عليكم بناتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفة تاع زمان غريبية سهلة وما فيهاش مقادير بزاف، تجوزوا معايا تشوفوا المقادير. نبداو بسم الله على بركة الله في المقادير. واش عندنا في المقادير هنا كيما راكم تشوفوا؟ نبداو بالفارينة. عندي 3 كيسان فارينة بهذا الكاس، راهي مغربلة، انا كيلت كيلة صغيرة. عندي قرصة ملح، نص مغرفة فاني، sachet تاع خميرة ندي منها شوية، عندي 125 زيت، عندي هنايا كاس ناقص صبع سكر glace، عندي هنا جلجلان واش كاين عندكم، عندي 125 ماغارين. هنا دوكا نفوتو بالفارينة. هنا راني كل حاجة راهي مغربلة، نخلطو كامل النواشف. هنا عندي كاس ناقص صبع سكر glace مغربل، نتوما كل حاجة غربلوها باش ما يبقاولكمش حبيبات. هنا راكو تشوفوا قرصة ملح، نص مغرفة فاني، نديرو كامل النواشف. هنا ندي نص مغرفة، مغرفة ماشي معمرة، تاع خميرة الحلوى، راكو تشوفوا راني نوري لكم فيها. نغربلها باش ما نخلوش نحو هذوك الحبيبات، من ذاك تجي الخميرة فيها حبيبات. انا كل حاجة نغربلها. هنا عندي كاس تاع لاتاي ماشي معمر، محمس، محمسينو ديروه، واللي عنده الكاوكاو يدير الكاوكاو، هي بالجلجلان تجي خير، واللي ما عندوش يديرها هكذاك. نخلطو كامل هذوك النواشف هكذا، نحكوهم بين يدينا باش يتخلطوا مليح. هكذا نزيد نحط الماغارين، عندي 125 ماغارين، نديرو الماغارين هي الاولى. انا كاين اللي ما عندوش الماغارين يدير بالزيت، المهم 3 كيلات بكيله. هكذا ندخل مليح هذيك الماغارين في الفارينه. دوكا نستعملو يدينا، لازم تحكوها بين يديكم، هاكو تشوفوا نحوها تكون طرية، ما ديروهاش من الفريجيدان، نحكوها بين كفافتينا. هكذا ندخلو مليح هذيك الماغارين مليح في الصح كامل هنا باش تبسو هذيك الفارينه. انا درت كيله صغيرة، نتوما ديروا بالكيله اللي تحبوا، قادرين ديروا بغرفيه، قادرين كل واحد واش يدير، يحب يضاعف المقادير، المهم ديروا الكيله تاعكم. راكو تشوفوا كيفاش راني نحك فيها ما بين يديا بين كفافتيكم حتى نشوفوا هذيك الزبدة كامل دخلت في الفارينه. لازم تتبسس هكذا، حاجة سهلة يعني، ما فيها ni بيض ni مقادير بزاف ni والو. الانسان يديرها القهوة تاع الصباح ولا القهوة تاع العشية يلقاها مقادير صغيرة، تقدري ديري حتى بالكاس تاع لاتاي. هكذا دوكا نزيد نكمل الزيت. هاكو تشوفوا هنا كيفاش راني نوريكم كيفاش دخلت كامل هذيك الماغارين وهنا تاني عندي 125 زيت، قد الزبدة قد الزيت. هكذا نزيد ندخل غير بشوية، ما تكبوش دفعه واحدة، كاينه الفارينه اللي تشرب وكاينه اللي لا، روحوا معاها غير بالعقل. انا درت 125 زبدة و125 ماغارين زيت. هكذا ندخلو مليح بين يدينا، نزيد نكمل. راكم تشوفوا راني ندير غير بشوية ونحك بين يديا حتى تشوفوا العجينة تاعكم بدات تطم. نتوما ما ديروهاش بزاف بزاف. وهنا الكوشة نديروها تسخن، كي تبداو تشكلوا في الغريبيه تاعكم شعلوا الكوشة. راكم تشوفوا كيفاش راني ندخل فيها، لازم تقعدوا تحكوا بين يديكم حتى يدخل هذاك الزيت. نتوما كي تشوفوا هكذا تقولوا ما تطمناش، هي تدي كيلتها. هنا انا كي تشوفوني كملت كامل هذاك الزيت، هاكو تشوفوا كيفاش راني نحك فيه ما بين يديا وتنجمع لكم. دوك قد ما تحكوها بين يديكم تبدا تنجمع العجينة. هاكو تشوفوا كيفاش راهي بدات تنطم، ما نزيد لها حتى كيله، تدي كيلتها. هكذا راكو تشوفوا كيفاش راني نحك فيها ما بين يديا وهي تنجمع. نتوما كي تكوروا دوك نكمل هذه القطرة اللي بقات. هنا دات لي سوا سوا 125 مارغرين و125 زيت، ما نزيد لها والو، كل حاجة راني نخدم فيها قدامكم هكذا، ونبقاو نحكو فيها باش هذيك العجينة تبدا تنجمع. نتوما ما تخلعكمش كي راهي هكذا تبان لكم ماهيش مجموله، ما لازمش ديروها، تسيو وحده هكذا بين يديكم وتشوفوها بدات تنجمع خلاص. راكم تشوفوا هنا راني نشكل لكم فيها حبه، خلاص ما نزيد لهاش. دوك نجمعها، نطم العجينة تاعي ونخليها بجيه هكذا. راكم تشوفوا كيفاش راني نطم فيها وتنجمع لكم لاباس عليها، يعني ددي الكيله تاعها. دوكا هنايا نسقم ونروح نزيد نشعل على الكوشة تاعي. كي نبدا نشكل في الغريبيه نشعل الكوشة، هنا نجمعها. دوكا هنا نوزنها لكم، نجيبو سنيوه ونجيبو الميزان، نديروها 40 غرام. انا درت الحبة تاعي 40 غرام، وكو شفتو الحبة تجي ماهيش صغيرة ما كبيرة. والسنيوه ما نديرلها ni زيت ni فرينه ni papier cuisson، ما تلصق لكم ما والو. راكو تشوفوا كيفاش راني نخدم فيها وتجي الحبة. كاين اللي يديرها كويبرات، كاين اللي يديرها شغل هرم طالعه شوية. حنا راني درتها لكم الشكل تاع بكري، وتقدروا بالزيت تخدموها، ماشي شرط بالمارغرين. انا نحب ندير لها شوية مارغرين تجي بنينه وتجي مبسه، ما تجيش يابسة هكذا. راكم تشوفوا راني نوزن فيها 40 غرام. كاين اللي يحب يديرها 35 يديرها 35، تجي شوية صغيرة على هذه. نعرفوا الغريبيه تجي متوسطه، ما تجي كبيرة ما تجي صغيرة. راكم تشوفوا ما كاش اللي ما يعرفش الغريبيه، دراري صغار يقدروا يديروها بالكيله اللي تحبوا، قد ما تديروا الكيله وتبعوا الكيله اللي درتوها هكذا. نزيد نكمل، راكم تشوفوا ندير حبه قدام حبه هكذا. راكم تشوفوا كيفاش راني نوزن فيها كل حاجة قدامكم. انا درتها 40 غرام، ما جاتني كبيرة ما جاتني صغيرة هكذا. ونكمل قدامكم. راكم تشوفوا كيفاش نكوروها مليح، نزيروا عليها باش ما تبقاش مبضعه، تخدعطوا لها الشكل تاعها شباب هكذا. ونسقمو بصبعتينا، واللي يحب يديرها دويره تيديرها، كاين اللي يحب يدير لها. وبعدو الحبة بين اختها، ما تلصقوش الحبة لاخاطر فيها الخميره تطلع شوية. حنا هذه الغريبيه بكري ما نديرولهاش الخميره وتجي شابه، ونخدموها غير بالزيت. ما كاش اللي ما راهوش على بالهم، الناس تاع بكري يعرفوا واش راني نهضر. انا درت لها هنايا شوية مارغرين تعطي بنه، المارغرين تعطي بنه. كاين اللي يخلط السمن وزيت، كاين اللي يدير غير بالزيت، ماشي شرط، كل واحد واش عنده في الدار يخدم. هاكو تشوفوا هنايا الحبة كيفاش جات، طلعوها شوية même كي طيب تحبط شوية. هاكو تشوفوا هنايا الحبة كيفاش جات، راني نوريكم فيها. هذه المقادير اللي راكم تشوفوا فيها تجيني 20 حبه هكذا. هاكو تشوفوا هنايا كيفاش راني نوزن فيها باش ما تجيكمش حبه كبيرة على حبه، يجو كامل قد بعضاهم. وهاني دايرتها لكم من قبل في القناة، دايرة تاع المعمول ثاني درتها بالجلجلان، جات شابه تجي تذوب في الفم. هاكو تشوفوا كيفاش راني ندور فيها بيدي باش تدي الشكل تاعها شباب. نتوما سقموها مليح وبعدوا الحبة على خدها. وانا هنا الفرن راني درتو، شعلت الكوشة تاعي من قبل، شعلوها وخلوها تسخن مليح. ما لازمش الغريبيه ديروها في نار باردة، لازم تكون قاويه النار. وكي تدخلوا السنيوه نقصوا لها، المهم يكون الكوشة تاعكم سخونة بزاف هكذا. كنتو تشوفوا هنايا كيفاش راني نخدم، نزير في الحبة باش ما تبقى لكمش مشققه، تحكم روحها la forme تاعها تجي شابه. وندور، راكم تشوفوا هنايا كي نحكم لها الشكل تاعها نبدا نسقم فيها بصبعتيه وندور الحبة باش تجيكم كامل على قيس واحد. راكم تشوفوا الحبة كيفاش راني نبعد فيها. هنا نكملو كامل، هنا راني كملتها. جبنا القرفه، انا القرفه نديرها من الاول، وتبقى كيما راكم تشوفوها، تبقى كيما هي، ما تكحل ما والو، تعطي بنه في الغريبيه. هذه هي حلوة تاع بكري، الغريبيه تاعنا هكذا نديروها، وكي طيب تجي شابه وتجي تذوب في الفم. هكذا نديروا لها غير قرصة من الفوق، وكاين اللي يحب يدير لها حبه كاوكاو، وكاين اللي يحب يدير لها اللوز، كل واحد واش عندك في الدار زيني الحلوة تاعك ولا الغريبيه تاعك. هذه حلوة الغريبيه تاع زمان، حنا نديروا لها القرفه هكذا، نديروا لها غير قرصة من الفوق. دوكا هنا كملناها، دوكا هنا نديها للفرن، نقص للنار، ما تخلوهاش على نار قوية. كي تكون الكوشة تاعكم سخونة مليح نقصوا للنار، ديروها معتدلة. هنا كنت تشوفوا فيها راهي في الكوشة، راني منقصت لها النار وفي الرف الوسطاني. كي تشوفوها بدات تحمر من تحتها شوية تولي dorée، اشعلوا لها من الفوق وعلى نار قليله يطيب قلبها مليح. هنا كنت تشوفوا كيفاش زاد الحجم تاعها ويبقى الشكل تاعها هو هو. كي تدو الكيله تاعها مضبوطة تجيكم الغريبيه تاعكم تجيكم شابه، تجي تذوب في الفم. هنا راكم تشوفوا هنايا بدات تحمر خلاص، ما نزيدلهاش نخرجها. هنا خرجناها، كنت تشوفوا هنايا كيفاش بردت، خلوها حتى تبرد باش تمسوها. هاكو نوريكم كيفاش طابت من التحت، نتوما ما ديروهاش حتى تولي foncée، الغريبيه تجي dorée. هنا وتشوفوها في طبسي التقديم. هنا نقسم لكم حبه وتشوفوها من الداخل كيفاش جات تذوب في الفم، ما تجيش فارغة من الداخل. هاكو تشوفوا الغريبيه كي تجي شابه تجي للداخل كاع كيف كيف. هاكو تشوفوا نمس فيها بيدي تذوب. وهنا هاكو تشوفوا فيها في طبس التقديم، وما تشد لكم جهد، ما تشد لكم وقت، وما فيهاش مقادير بزاف، في وقفه تخدموها. وما بقاني نقول لكم تبقاو على خير ونتلاقاو في ساعة الخير وشهيه طيبة. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب.